عمو ساعدك بشي؟ لا حبيبي لا حبيبي. ما بدك شي عمو؟ لا حبيبي. تعال. شو عمو؟ شو اللي بايدك؟ ما في شي. شو هذا اللي بايدك؟ ما في شي عمو. شو اللي بايدك وريني؟ عمو ما في شي بايدي. وريني شو اللي بايدك؟ ما في شي عمو. عمو ما في شي بايدي. تعال. تعال. عمو ما في شي. عمو خلص خدم. الكلب يا حمار. ابن مين انت؟ ابن مين انت؟ ابن ابو يزن. ابو يزن حلاق؟ الله لا يعطيك العافية يا ويلي يا خليني روح يا بي يا بي. انت ابن ابو يزن حلاق؟ اي امو. ابوك ترك حرمية وراه، ترك حرمية وراه. ها لعنة الله عليك تسود الوجه. خلاص امو كفو عليك. خلاص عمو خذ مصاريك عمو خليني اروح. خلاص خلاص ولا لوش بدك مصاري؟ لوش بدك مصاري؟ ابوك كان منقص عليك وشي؟ ابوك لما كان عايش كان احسن واحد بالحارة، خلف حرمية. ها يا حيف يا حيف، مات عشان يترك وراه رجال مش عشان يترك امثالك. تفو عليك. استغفر الله العظيم، الله يسلم بدنك. يا ابني اسف عمو، خلص خذوا المصاري. يا ابني تعال اقول لك تعال. تعال يا حبيبي تعال. يا ابني قد ايه عمرك انت؟ 17. 17 سنة؟ 17 سنة بإزلام، إزلام بتجوز ب 17 سنة. شو تسوي لي هسه؟ تسرق من الناس؟ مش عيب يا ابني؟ ابنك لو ابوك لو يعرف هسه انك قاعد تسرق شو بيعمل فيك؟ الله يخليك لا تقول له. اخس عليك، اخس عليك. يا ابني 17 سنة لسه أول عمرك. ما تضيع حالك يا ابني، غلط اللي بتعمله يا ابني. حاضر. يا ابني. يا ابني السماء تضحك لك وتحميك، وتضل درب العز تمشي يا هي يا هي ها ها. والغار كل مواسمه ويهديك، وفكارك نادل ضوى يا هي هي ها ها. وعالشمس خلي حلمك يوديك، ودراج فوق دراج تبنيها، ويوم الرجوع يوم الرجوع لا بدك تلاقيك، وعنك اخبار المجد تروي يا هي يا هي يا هي يا هي يا هي. ابني دير بالك على امك، دير بالك على اخواتك. حاضر يا عمي. واذا بدك اي شيء انا موجود يا عمي. لا يا عمي خلص. ابوك صاحبنا كان زلمه كويس يا عمي، عيب عليك. تعالي حبيبي خلي مصاري معك.